الهاجس امطر مثل وبل المزابير، يحن رعاده وبرقه له جهار. اليا نويت ابدع اجزال التعابير، تجي مثل سيل بمجراه هدار. ما هي على الشاعر بيوت معاشير، اليا كتبها سنها قطف الاثمار. على حفيد كليبن وسالم الزير، درب اليمين الوايلي طيب الكار. صفوق بن هذال لشل المناعير، بن محروت الحاتمي سقم الاخطار. حفيد شيخان تقود الطوابير، سادة بني وايل على كل الاقطار. شيخ شهير من شيوخ مشاهير، يحسب حسابه ضمن دربين الاشبار. وجه وجاه وجاه التدابير، مخلاص حق للنشايب اليسار. طلق الحجاج اليالفوها المسايير، صدر الرحوب ما تضيقها الاكدار. هداج ثجاج عموقه مغازير، بارد قراحه ينعش الخافق الحار. وان جيت اوصف شيخنا بالتصاوير، خير ما عندي بلا شك بختار. ما تسنه الا نادر في النوادير، مثله ندر بطيور فارس وسنجار. ما تسنه الا نادر في النوادير، مثله ندر بطيور فارس وسنجار. حر عديم فارق نظرته غير، سمي على صيته من خيار الاحرار. اشقر مثندى لارتكز في المواكير، وبرق يسابق ردة الجفن لا طار. عليه من ختم الزعامة تعابير، تهاب نظراته ليافرع وثار. سواد عينه غامق في المحاجير، غساق ليلا ما تضويها الانوار. ولينتفض من فوق واكره بتكرير، تقول يطلب صاحبه فك وطيار. له منسر راهي بكل المعايير، تسنه سلاح له ليا شلع وغار. عطب صوابه قاتل منه يحير صيده، اليوم منه بغى كل معبار. ومناكبه طوس الدروع المحاضير، على متون الفارس اللي بمضمار. بظهور قب معسكرات المسامير، يوم اللقى جاب اللقى والحمر فار. ولميع ريشه بارق بالتناوير، مرشوش مسحوق الياقوت الاحجار. ابيض نحر مدقوق دق الغنادير، مسرول الساقين وكفوفه كبار. وافن قياسه كامل دون تقصير، طول وعرض ولا يبي فيها الاشوار. عشه فقار مشمرخات الشناظير، ما هو طمان ولا تعينها الانظار. عشه فقار مشمرخات الشناظير، ما هو طمان ولا تعينها الانظار. تل السبوق اليا بعيد المناحير، صوب السما عدى بعيدات الامتار. تنه يصور رسمة الارض تصوير، باللقطة اللي مثل تصوير الاقمار. في فيض تنتسوى جهاد المشاوير، ما يعتمدها كود جمسن وفكسار. ياطا جلاميد الصخر دون تاثير، ويطمر عقوم طوال وعقوم قصار. برق الحباري في شجرها مخامير، شاف ظلاله مرهن مشرع غار. لاجا ورفا ودرجا بالخلامير، الموت الاحمر فوقهن يعطي انذار. حام وتعلى والتفت دون تاخير، ثم انحدر سنه شهابا من النار. وتحدرت ساقه على وجهة السير، مثل كفرات الطائرة بالتحدار. وفرد مخاليب احداد شواطير، حداهن اللي تسنه السيف بتار. مفرقات ويلتقم بالمحاذير، اللي غرسهن في حشا صيدها البار. مفرقات ويلتقم بالمحاذير، اللي غرسهن في حشا صيدها البار. حول عليهن ساعة ماهن بخير، تقول من غيظ القهر يطلب الثار. هذا العديم اللي بسوق الصقاقير، ساعة مزاده ينذهل كل صقار. بدا بسوم غالي في الدنانير، وسوق الصقور الثانية راح منهار. وكل يزيد السعر من دون تفكير، خوف يروح ويفرك يمين بيسار. وعيون خلق الله تحوفه بتدبير، وراعيه يلهج بتهليله والاذكار. هذا شبيه صفوق وصف وتعبير، من طيب فعله شيخنا سر وجهار. لها نبو نايف غرام الغنادير، وكل بلجن مثله تعلى فالاقدار.